السلام عليكم. محتوى ترند جديد سريع الانتشار بدأ يظهر من عدة شهور. في أشخاص فتحوا قنوات تيك توك ويوتيوب من شهر وشهرين، وقنواتهم قاعدة تجيب آلاف وملايين المشاهدات على كل فيديو واحد. وزي ما انتم عارفين بهاي المشاهدات انت قاعد تحكي عن أرباح خيالية بالشهر. وقنواتهم قايمة على محتوى فيديوهات الشورت، مدة الفيديو دقيقة واحدة بس، بدون ما يطلعوا وجههم أو حتى يحكوا حرف واحد بالفيديو. وبيقدر أي واحد فينا يسوي زي هاي الفيديوهات ب10 دقائق بس. فيديو اليوم في معلومات يمكن ما كنت تعرف عنها، لا تطلع من الفيديو إلا وإنت مستفيد. وراح أقول لك بآخر الفيديو كيف تربحوا من المشاهدات على فيديوهات الشورت في التيك توك عن طريق فتح حساب تيك توك بيتا بدون لا بثوث ولا غيره. المحتوى اللي راح أشرح عنه واحد من محتويات الذكاء الاصطناعي، واخترت هذا المحتوى بالذات لأنه سهل كتير وبنتشر معك بشكل كبير، وأهم سبب إنه جديد. دائما أكثر اللي بيربحوا اللي بيبدوا يشتغلوا قبل الناس وبيطلعوا مع الترند. يمكن عرفتوا عن المحتوى اللي بدي أحكي لكم عنه، محتوى الكويزات اللي بتلاقيهم بكل مكان، إن كان بالتيك توك أو اليوتيوب أو انستغرام، على بساطته وسهولة عمله إلا أنه انتشاره سريع. مثلا عندكم هاي القناة عندها 306,000 مشترك وماخذة 2,500,000 إعجاب، وقاعدة تسجل حاليا 100,000 مشاهدة لكل فيديو بالمتوسط. وفي عنده كثير فيديوهات ضارب معه وجايب 4 مليون 5 مليون 6 مليون مشاهدة. وهاي مش أكبر قناة بهذا المجال. وعشان أفرجيكم الدليل، لو رحنا على أول فيديو نزله بتلاقوا إنه نزل الفيديو بتاريخ 11/12/2023، يعني من حوالي 3 إلى 4 شهور. وإنك تسوي هاي الأرقام بهاي الفترة البسيطة بتعرف إنه هذا المحتوى دارج، وهو حرفيا لا تعب ولا طلع صوته حتى بالفيديو. كل اللي سواه جاب صورة أو فيديو وحط سؤال وجواب وصوت بالذكاء الاصطناعي. هذا النوع من الفيديوهات أهم نقطة فيه الاستمرار. زي ما انتم شايفين بعيونكم، أول ما بلش كان يجيب مشاهدات قليل كثير وعدد لايكات قليلة برضو. انتم هسه شايفين إنه عنده 7,650 مشاهدة، بس حابب أقولكم إنه هاي الفيديوهات زادت مشاهداتها بعد ما انشهرت القناة. يعني بالبداية كبيرها كان يجيب 200 مشاهدة على الفيديو. وطبعا قلة المشاهدات مش بسبب المحتوى، حرفيا بس عشان فتح القناة جديدة. ودايما أول ما تفتح القناة انتشار الفيديوهات مش زي القنوات اللي فاتحة من 2 و3. بلش من 600 مشاهدة بنقدر نحكي، وصار يوصل 5 مليون 6 مليون 900,000 على كل فيديو. وحرفيا راح أعلمكم كيف تسووا فيديوهات زيها وأحسن كمان. انت هسه قاعد تشوف الفيديو، أهم نقطة بدي إياك تسويها إنك لا تضلك تطلع على الفيديو وما تطبق. انت دايما بتقلب بالشورت وبيطلع لك زي هاي الفيديوهات. ليش ما تكون انت اللي بتسوي هاي الفيديوهات وتجيب لك ارباح كبير كثير؟ وهاي جبت لكم مثال من اليوتيوب. هاي القناة كلها قايمة على فيديوهات الكويزات، بس بتقدر تحكي انه صاحب هاي القناة مشتغل على قناته من قلبه، لانه زي ما انتم عارفين الشهرة باليوتيوب اصعب من التيك توك. اذا دخلنا على نفس القناة في موقع سوشيال بليد، توصل الارباح في هاي القناة ل 35,000 دولار في كل شهر. وهذا النوع من الفيديوهات مقبول في منصة اليوتيوب طالما انك بتحط صور وفيديوهات وموسيقى بدون حقوق طبع ونشر. وراح افرجيكم هسه 10 ثواني من فيديوهين شورت سويتهم بنفسي عشان الشرح، عشان تعرفوا طبيعة الفيديوهات اللي راح تطلع بالنهاية. واكيد بعد ما تحضروا الفيديوهين راح نمشي بالخطوات ونعمل فيديو ثالث. What is the largest organ in the human body? Skin. What is the tallest mountain in the world? Mount Everest. What is the largest mammal in the world? Blue whale. How many colors are there in a rainbow? 7. أكيد مش لازم تطبق نفس فكرة الفيديو اللي شفتوهم هسه، تقدروا تضيفوا وتبدعوا من عندكم، بس امشوا بالخطوات علشان تعرفوا الفكرة العامة لإنشاء الفيديو. أول إشي بدي منكم تسووه تنزلوا تطبيق كانفا، وهذا التطبيق معروف كثير، بترك لكم رابط التنزيل بالوصف. وبدنا هذا التطبيق عشان نختصر على حالنا وناخذ قالب جاهز لفيديو الكويز اللي بدنا نسويه. بتروحوا على البحث
وبتكتبوا كويز فيديو، راح تطلع لكم قوالب جاهز عشان تبلش تسوي الفيديو عليها. بس عشان تختصر حالك بتطلع فوق على القائمة وبتسحب الشريط وبتضغط على السعر وبتحط مجاني، بعديها تطبيق، عشان مش كل القوالب مجانية، بتلاقوا كمية كبيرة من القوالب، تقدروا تختاروا اللي بتعجبكم. بما اني فرجيتكم مثالين فراح اسوي نفس الخطوات اللي سويت فيهم الفيديوهات، بس انتم مش شرط تتبعوا كل الخطوات بالحرف. انا بدي اختار هذا القالب، راح يطلع لكم القالب جاهز، كل اللي لازم تسويه انك تعدل عليه. مثلا لو تشوفوا اذا بدأنا الفيديو راح تلاحظوا انه البداية هي نفس البداية بالفيديو اللي فرجيتكم اياه، وهسه راح افرجيكم كل الخطوات اللي بتحتاجوها عشان تسووا فيديو احترافي، وفي نقاط لازم تعرفوها، عشان هيك امشوا بالخطوات بالترتيب. اول اشي لازم تفكروا فيه، ما بنفع تنزلوه زي ما هو، في كثير من الناس ماخذين هذا القالب ومنزلينه زي ما هو، فاكيد ما راح ينقبل بمنصات كبيره زي تيك توك واليوتيوب. اول اشي لازم تغيروا الخلفيه، وعلشان تجيبوا خلفيه مناسبه تحطوا خلفيه عباره عن صوره او فيديو. اهم اشي الفيديو ما يكون عليه حقوق طبع ونشر. مثلا انا راح احط لكم صوره وراح افرجيكم من وين تجيبوا صور مش موجوده عند اي حدا في الصفحات الثانيه. مثلا بتشيلوا هاي المربعات عشان ما تخرب الشكل، بعدين بدنا نغير هاي الخلفيه. عشان تعملوا خلفيات زي اللي شفتوهم بالفيديو عن طريق الذكاء الاصطناعي، تقدروا تكتبوا بجوجل منشئ الصور من مايكروسوفت، او تنزلوا تطبيق ستارت لانه بدعم خاصية انشاء الصور بالذكاء الاصطناعي. مثلا اذا نزلت هذا التطبيق بتروح تحت على التطبيقات وبتروح على ايمج كرييتور، راح تطلع لك هاي الصفحة. كل اللي لازم تسويه انك تكتب هون مواصفات الصور اللي انت بدك اياها، راح تلاقي الصور الخاصة فيك في الابداعات، راح تطلع معك الصفحة زي هيك، تقدر تجرب مواصفات معينة لعبين ما تطلع معك الصورة اللي انت بدك اياها. بما اني اخترت اشكال الكواكب فراح اصنع صورة بنفس المواصفات. مثلا هاي الصورة اللي سويتها من قبل صورة في الفضاء وكواكب، حرفيا بس لازم تكتب المواصفات اللي بدك اياها. بس عشان التغيير بدي اغير الالوان، زي ما انتم شايفين نفس الوصف بس غيرنا الالوان. مثلا بدي اختار هاي الصورة، وبس تنقي الصورة المناسبة ترجع على تطبيق كانفا وبتضغط على الخلفية، بتلاقي تحت كلمة استبدال، تضغط عليها، بعدين بتختار الصورة اللي انشأتها وبتعدل عليها، بعدها بتضغط تم. هيك بشكل عام وضحت الصورة. واذا بتلاحظوا بتلاقوا تحت بالشريط جزئين للفيديو، الجزء الاول بيكون البداية والثاني بيكون النهاية. الأفضل إنك تعدل على الجزء الأول، تنسخ التعديل وتلصقه على الجزء الثاني. مثلا بتضغط ضغطة طويلة على الخلفية، بعدها بتضغط نسخ، بعدين بتروح على الجزء الثاني وبتضغط ضغطة طويلة على الخلفية وبتضغط لصق، زي ما انتم شايفين هيك طلعت معنا. ثاني خطوة لازم تسويها تغير الكتابات. عشان تغير الكتابة كل اللي لازم تسويه انك تضغط على الكلمة، بعدين تكتب اي كلام بيجي على بالك، مثلا زي هيك. بالنسبة للسؤال والجواب كل اللي لازم تسويه انك تروح على شات جي بي تي وتاخذ السؤال والجواب والخيارات. شوفوا انا ايش كتبت له، بدي 10 اسئلة سهلة مع 3 خيارات لكل سؤال مع الجواب باللغة الانجليزية. خذ لك كمية الاسئلة اللي اعطاني اياها. كل اللي بتسويه تاخذ السؤال نسخ، بعدها بتضغط على السؤال المعروض تضغط لصق. هيك طلع معنا اخر اشي بعد ما عدلنا الاماكن وضفنا السؤال والجواب. وبعد تعديل الجزء الثاني رح يطلع معك زي هيك. هيك بالاخر طلع الفيديو معنا زي ما انتم شايفين. هاي هي البداية والنهاية زي هيك. طبعا زي ما قلت لكم بالبداية تقدروا تضيفوا وتعدلوا زي ما بدكم. وهسه عشان تسوي فيديو كامل يفضل يكون مدة الفيديو دقيقة، يعني تسوي 5 أسئلة مدة كل سؤال 12 ثانية. وعشان تعدل مدة الفيديو بتروح على الرقم الموجود بأسفل شريط الفيديو، التوقيت المناسب للشريط الأول 10 ثواني والشريط الثاني 2 ثواني، هيك بصفي معك 12 ثانية. الخطوة الأخيرة عشان يكتمل الفيديو تسحب الشريط تحت على الجنب للآخر، بتضغط على التطبيقات، بعدها بتكتب AI Voice Over، بعدها بتختار واحد من هاي التطبيقات. مثلا أنا راح أختار هذا التطبيق، بعدها بتسحب الشريط لتحت وبتاخذ السؤال نسخ، بعدها بتلصق السؤال اللي جبته، وبعدها بتختار الصوت اللي بيناسب، وبعد ما تختار الصوت تضغط على إنشاء. راح ينزل معك شريط الصوت تحت الفيديو، بتحطه بالمكان المناسب مثلا زي هيك. What is the boiling point of water in Celsius? بعديها بتروح على الجزء الثاني بتاخذ الجواب نسخ، بعديها بتلصق الجواب وبتضغط إنشاء. وبعد ما سجلنا الصوت راح تطلع معنا النتيجة زي هيك 100 Celsius. هسه احنا عملنا أول سؤال. على كل فيديو لازم نسوي 5 أسئلة بنفس الطريقة، بس دائما أصعب سؤال اللي هو السؤال الأول، لأنه لازم تغير كل إشي. بس بعدين اللي لازم تسويه إنك تهدف تسجيل الأصوات وتغير السؤال والخيارات وتغير مكان الجواب الصحيح. وعشان تغير المكان الصحيح كل لازم تسويه تضغط عليه وتنقله للخيار الثاني، والخيار الثاني تمسكه بتنقله للخيار الأول وزي هيك. وعشان تسوي الأسئلة الثانية عندك طريقتين، بس بالبداية بطلب منكم دعمي بهذا الفيديو. إذا استفدت معلومة جديدة من الفيديو أو طبقت الخطوات لا تنسى تترك لي لايك وتشترك معنا بالقناة. وإذا عندكم أي سؤال
عن هذا الفيديو أو واحد من فيديوهات شرحتها على القناة، لا تنسوا تتركوا لي تعليق وراح أرد بأسرع وقت. يا بتسوي الفيديو مرة واحدة من كانفا، يعني بتاخذ الشريط الأول وبتضغط تكرار بتنقله للجزء الثاني، وهيك انت بتبلش السؤال الثاني بتغير السؤال والخيارات، او انك تاخذ الفيديو اجزاء، يعني كل سؤال لحاله. وهذا الصراحة اللي أنا بفضله. هسا أنا مثلا سويت سؤالين، مدة كل سؤال 12 ثانية بس عشان شرح الفيديو، بس انتو سووا 5 أسئلة. وهسا في خطوة تقدروا تضيفوها تقدروا ما تضيفوها، تدمجوا الفيديو مباشرة. وهسا رح نضيف المؤثرات على الفيديو عشان يطلع الفيديو بشكل ممتاز، تجيب لك مشاهدات عالية. أولا عشان تجيب موسيقى، في عندك مواقع كثير تقدر تختار منها، بس أنا الموقع اللي جبت منه الموسيقى تبعتي هذا الموقع، بترك لكم الرابط بالوصف. بعد ما تجيب الموسيقى اللي اخترتها عشان تضيف لمسة حلوة للفيديو، تقدر تضيف الترددات الصوتية. وطبعا زي ما قلت لكم هاي الخطوة اختيارية، بس إذا حابين تضيفوها بدي إياكم تنزلوا هذا التطبيق اللي راح اترك لكم الرابط بالوصف. وما بعرف إذا موجود بالأندرويد أو لا، لكنه موجود بالآيفون. تضغط على إشارة الزائد، بعدها بتضغط على الخيار الأول، بتروح على أبلود، تضغط شوز افايل. بعد ما تختار الموسيقى اللي بدك اياها، بعدها بتضغط نيكست، تختاروا حجم الهاتف، بعدها بتضغطوا نيكست، تضغطوا على ايميج، بتجيبوا جرين سكرين فاضيه عشان الخلفيه، بعدها بتضغطوا على الترددات وبتختاروا نوع التردد اللي بيناسبكم، بعدها بتختاروا اللون. بس تختاروا اللي بيناسبكم تضغطوا كرييت فيديو، بعدين بتبحثوا عن هاي الجمله عشان تجيبوا الشريط المؤقت عشان يكتمل الفيديو. تقدر تجيبوها من جوجل او من مواقع. هسه بعد ما جبنا كل الاشياء اللي بنحتاجها عشان يكتمل الفيديو، بنروح على برنامج كاب كات او اي برنامج لتعديل الفيديوهات. اول خطوه بتسووها بتروح على الفراغ اللي بين الفيديوهين، بعدها بتضغطوا ميكس عشان ينتقل من السؤال الاول للسؤال الثاني، راح يصير زي هيك. بعدها بتضغطوا على خيار الطبقات وبتضغطوا على إشارة الزائد، بتضيفوا ترددات الموسيقى اللي اخترتوها، بعدين بتعدلوا الحجم وبتحطوه أسفل الفيديو، بعدها بتسحبوا الشريط الأسفل لليمين وبتختاروا هذا الخيار، بعدين بتختاروا الخيار الأول، بعدها بتسحبوا الدائرة وبتختاروا المنطقة الخضراء، بعدها بتضغطوا على الخيار الثاني وبتسحبوا الشريط للآخر، بعدها بتضغطوا صح، راح يطلع معكم زي هيك. What is the boiling point of water in Celsius? بعدين بتروحوا على آخر الفيديو، بتشيلوا الشعار كاب كات وبتقصوا الموسيقى لزيادة. آخر نقطة لازم تسووها، بتضيف العداد بنفس الطريقة، بتضغطوا على هذا الخيار، بعديها زائد، وبتضيفوها على الفيديو وبتعملوا نفس الخطوات. يمكن تلاقوا بعض الأخطاء بالفيديو، بس زي ما انتم شايفين هذا الفيديو تجريبي. انتوا بس سووا الفيديو الخاص فيكم، اهتموا انكم تطلعوه بشكل حلو. وهسه راح افرجيكم النتيجة النهائية. What is the boiling point of water in Celsius? (100°C). What is the fastest land animal? Cheetah. وبالنهاية شكرا لكل اللي تابعني. لا تنسى تدعمني بلايك وسبسكرايب حتى افعل الربح بسرعة. استمر. سلام.